السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو تلقاكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نديرو لا كوريكسيون تاع ليكزرسيس 4. دونك نبداو بلا كوريكسيون. دونك في ليكزرسيس تاعك اللي معطي قالوا لنا سوا اف لا فونكسيون نيميريك ديفيني سور ار بار. دونك قلنا دي دو اف عطاونا نديفيني على ار وعطاونا اف دو اكس هي شنو؟ هي البولينوم دو دوبلي 3 اللي هي اكس على بيسونس 3 موان 3 اكس بلس 1. نبداو بلا بروميير كيستيون. La première question consiste à quoi? À étudier les variations de fonction f sur R. Donc, étudions les variations de f sur d de f اللي هي R. Donc, هنا باش نيتيليو لي فارياسيون غادي نيتيليزي لا فونكسيون ديريفي. وقبل خصني نمونطري بعدا بان لا فونكسيون راها ديريفابل. اذا قلنا اف الى لاحظتوها اذا بولينوم. الوغ شنو؟ الوغ الي زعما اف الي ديريفابل sur d de f lié R. Donc soit x appartient à l'intervalle sur lequel f est dérivable اللي هو في هذه الحالة d de f. Donc soit x appartient à d de f اللي هي R. ونبداو نديرو لا ديريفي f prime de x. f prime de x هي la dérivée تاع la fonction x à la puissance 3 moins 3x plus 1 غنديرو ليها لا ديريفي. دونك لا ديريفي تاع x à la puissance 3 هي 3x كاري. لا ديريفي تاع moins 3x هي moins 3 ولا ديريفي تاع 1 هي 0. انا واش كتلاحظوا هنايا راه اون بو فاكتوريزي بار 3 اللي هي 3 فاكتور تاع x كاري moins 1. هنايا بغينا نيتيديو لو سين تاع اف بريم. باش نيتيديو لي فارياسيون تاع اف غادي نمشيو نيتيديو لو سين تاع اف بريم. هنا اش كتلاحظوا هذه راه ايدونتيتي روماركابل هي 3 فاكتور تاع اكس موان 1 لو 2 فاكتور تاع اكس بلس 1. مزيان. دابا نمشيو نديرو هاد البولينوم دو دوغري 2 لي راسين تاعها راه باينين. لي راسين هي 1 و موان 1. دونك نقدروا دابا نديرو نيتيديو لو سين. نيتيديو لو سين على ار كامله. مزيان. اش كتلاحظوا هنايا غادي نمشيو نشوفوا فوقاش اف بريم ايكال 0. دونك اف بريم غتكون ايكال 0 سي اكس موان 1 ايكال 0 و اكس بلس 1 ايكال 0. من اخر غنلقاو الراسين لي راسين هي 1 و موان 1. هنا بويسكو اف بريم راها بولينوم دو دوغري 2. اف بريم راها بولينوم دو دوغري 2 كنديرو هنا لو سين دو ا وهنا لو سين دو ا. من اخر هذه راه كتكتب على شكل ا اكس كاري بلس بي اكس بلس سي. عندنا في هذه الحاله ا هي 3 عندنا بي هي 0 وعندنا سي هي مون 3. دونك كنديرو هنا لو سين دو ا. ا هو الكويفيسيون تاع المونوم دو دوغري 2 اللي هو 3. غنديرو هنا لو سين تاع 3 لو سين تاع 3 وهنا موال لو سين تاع 3. مزيان. دابا بويسكو درنا لو سين تاع اف بريم غادي نديدوير نقدروا نديدويزون سميتو لي فارياسيون تاع اف. دونك كي داير هنا اف بريم بوزيتيف دونك اف غتكون كرواسونت.
هنا غتكون ديكرواسونت وهنا غتكون كرواسونت. مزيان، بقينا نعمرو هاد العجباده هاد البلاصات الخاويين. ملي تكون اف ديفيني كنديرو ليماج، وملي تكون با ديفيني غنديرو لا ليميت. دونك ليماج تاع موان 1، ليماج تاع موان 1 دونك هي 3. كالكولوها بشويه غتلقاو بان اف موان 1 تاع 3. اف دونك اف موان 1، اف تاع موان 1 هي 3، و اف تاع 1 اف تاع 1 غتعطيني هنا 1 بلس 1 اللي هي 2 موان 3 اللي هي موان 1. وهنايا دونك هنا غتكون موان 1. وهنايا غنمشيو نديرو لا ليميت بلس لانفيني تاع اف دو اكس. غنكالكوليوها غندير نلقاو هي لا ليميت كون اكس طون بلس لانفيني. شنو هي اف دو اكس؟ هادي بولينوم دو دوغري 3. الا جيتي وعوضتي غادي تلقى فورم انديتيمي. كنحسبو غير لا ليميت تاع لومونوم دو بلو دوغري اللي هي اكس على بيسونس 3 اللي هي بلس لانفيني. وغادي نلقاو بان لا ليميت في موال لانفيني تاع اف دو اكس هي لا ليميت عاوتاني تاع اكس على بيسونس 3 اللي هي موال لانفيني. دونك لا ليميت في موال لانفيني هي لا موال لانفيني، ولا ليميت في بلس لانفيني هي بلس لانفيني. مزيان، دونك حنا ايتيدينا لي فارياسيون تاع لا فونكسيون اف سور ار كامله. مزيان، دونك جاوبنا على بروميير كيسيون. دابا ندوزو لدوزيام كيسيون. نحطو ورقه جديده. ندوزو لدوزيام كيسيون. قالوا لنا ديتيرميني لي زيماج لي زانترفال سويفون بار اف. نبداو بالانترفال الاولاني. دونك قبل باش نيتيديو تما سميتو غندير خصنا بعدا لا كونتينيتي. دونك قلنا اف est un polynôme. alors f مالها غادي تكون continue sur d de f اللي هي r. en particulier غادي تكون continue sur i g et k. علاش؟ لانها كونتينيو على r كامله. دونك en particulier غادي تكون كونتينيو على تو intervalle inclus dans son domaine de définition اللي هو r. هنا puisque f est continu على r دونك غادي تكون continu على tout intervalle اللي غيكون inclus dans r. هاد لي زانترفال هادو راه سون inclus dans r. مزيان، دونك سالينا مع لا كونتينيتي. مزيان، دابا غنبداو بالليماج تاع الانترفال الاولاني. دونك ديتيرمينون اف دو اي. اي في هاد الحاله هي 0 بلس لانفيني. دونك هنا غنمشيو لا فونكسيون نشوفوا كيفاش دايره على الانترفال 0 بلس لانفيني. نشوفوا لا فونكسيون كيفاش دايره في الانترفال 0 بلس لانفيني. 0 كاينه هنا، 0 كاينه في بلاصه هنايا. مزيان، دونك لا فونكسيون كيفاش دايره؟ ستريكتومون ديكرواسونت من 0 ل 1 ومن 1 بلس لانفيني كرواسونت. دونك اش غندير هنايا؟ غادي نمشي هاد الانترفال 0 1 غادي نفرقو، غندير هي من 0 ل 1 من 1 بلس لانفيني انيو من 1 بلس لانفيني. دونك قلنا اف دو اي تيقال شنو؟ اف غادي نمشي نعوض اي اللي هي 0 بلس لانفيني. هذاك الانترفال 0 بلس لانفيني غادي نقسمو، غندير هي من 0 ل 1 انيو من 1 بلس انفيني. عندنا هنا ليماج تاع لينيو هي لينيون تاع لي زيماج.
مزيان. دابا كيفاش دايره لا فونكسيون على 0 1؟ لا فونكسيون راه ستريكتومون ديكرواسونت. دونك اون شنو اش كتلاحظوا؟ بوغ توت اكس ابارتي لهاد الانترفال هذا 0 1 كي دايره اف بريم. اف بريم من 0 ل 1 من الانترفال في الانترفال فيرمي اوفير راه ستريكتومون نيجاتيف، ولكن في الان اف بريم في الان راها سانول. معنى اخر غتكون عندنا اف بريم دو اكس مالها انفيريور او ايكال 0. علاش درت او ايكال 0؟ لان في الان راه هنا راه فيرمي الانترفال راه فيرمي في 1، دونك غادير او ايكال 0. مزيان يا اوننا شنو عندنا عاوتاني؟ pour toute x appartient à l'intervalle 0 1 on a شنو؟ on a f' de x égale à 0 si seulement si فوقاش f' est égal à 0 على هذا الانترفال هذا 0 1 si x égale à 1. علاش درت هادشي؟ عندنا f نيجاتيف باش ندوز ستريكتومون ديكرواسونت، باش ندوز حيت باش ندير هنا ليماج هاد الانترفال خص تكون لا فونكسيون كونتينيو، راها كونتينيو على اي كامله، دونك غادي تكون كونتينيو هنا. باقي خصني ستريكتومون مونوطون باش ندير ليماج هاد الانترفال، خصني ستريكتومون مونوطون. مزيان. هنايا اف بريم راها نيجاتيف ماشي ستريكتومون نيجاتيف، لا نيجاتيف، دونك ما عنديش الحق نقول راه ستريكتومون ديك. هنا غنقول غير بانها راه ديكرواسونت. باش نقول بانها ستريكتومون ديكرواسونت خصني نفيريفي بان اف بريم راه كتانولا في واحد النومبر فيني دي بوان. هنا في هذه الحاله كتانولا على هذا الانترفال كتانولا غير في 1. الوغ شنو؟ الوغ اف مالها اي ستريكتومون ديكرواسونت سور l'intervalle 0 1. عقلوا لهادشي. et on a عاوتاني pour toute x appartient à l'intervalle 1 plus l'infini. هذا عندنا f بريم دو x كي دايره هنا ستريكتومون، ولكن هنا راه فيرمي في 1، دونك غندير عاوتاني بوزيتيف. واش كتلاحظوا عاوتاني؟ et on a pour toute x appartient à l'intervalle fermé 1 plus l'infini fermé غير 1. عندنا شنو؟ عندنا f بريم دو x égale à 0 كتانولا f بريم سانول غير فاش في الان كتانولا غير في سي x égale à 1. عاوتاني هنا عندي الحق نقول بانها ستريكتومون كرواسونت. علاش؟ لان هنا عندي الحق نقول غير هادشي كيعطيني الحق نقول غير بانها كرواسونت، ولكن بويسكو اف بريم كتانولا في واحد النومبر فيني، دونك عندي الحق نقول بانها ستريكتومون كرواسونت. ستريكتومون كرواسونت سور لانترفال 1 بلس لانفيني. مزيان. الوغ ولا دونك دابا غندوز ليماج تاع اي. اخر مره وصلنا لهنا كي دايره اف على هاد الانترفال هذا ستريكتومون ديكرواسونت. دوك واش غندير؟ غادي نقلب، غادي ندير هنا ليماج تاع 1، وبالنسبه للزيرو غندير لا ليميت كون اكس طون فير زيرو اشنو هنا ادروات انيو. وغندير عاوتاني هنا ستريكتومون كرواسون، دونك ما غاديش نقلب، عندي هنا ان داخله غندير ليماج تاع 1 وهنا لا ليميت بلس لانفيني نديرو لا ليميت بلس لانفيني دو اف دو اكس او بيان سور اوفير هنا. شنو هي ليماج تاع ليماج تاع راه هي موانزه، ولا ليميت في الزيرو لا ليميت في الزيرو، دونك غنمشي غنعوضو غنلقاو هي انيون ليماج تاع اللي هي موانزه، ولا ليميت بلس انفيني راه هي بلس انفيني. دونك عندنا موانزه 1 انيون موانزه بلس انفيني. هاد الانترفال هذا راه انكلو دونك هذا، دونك هادشي تيغال موانزه بلس لانفيني.
شتي هاد الانترفال راه انكلو دون هذا دونك لينيون تاعهم هو الكبير دونك هذه هي ليماج تاع الانترفال اي ندوزو l'intervalle G. Déterminons l'image de G avec G ou l'intervalle fermé ou la ouvert 0, 1. Finesse 0, 1. 0, 1. هنا 0 fermé et ouvert donc il y a la fonction f' est strictement négative. La fonction strictement négative. Donc, f est strictement décroissante. On a, pour tout x appartient à l'intervalle J. On a f' de x, l'intervalle est ouvert. Donc, est strictement négatif. Alors, alors f, mais là, est strictement décroissante sur G. وبدا لا كونتينيتي درناها قبيله علاش انا كونتينيو على اركاننا دونك غنمشي نوتيليزي ليماج دان انترفال لا بروبريتي اللي درنا على شكل طابلو تاع ليماج ديون انترفال ولا دان انترفال بار اون فونكسيون كونتينيو ستريكتومون مونوتون دونك اف تاع جي هي اف تاع 0 1 donc strictement décroissante donc غندير هنا la limite f1 à gauche de f de x وغندير هنا la limite f0 à droite de f de x donc la limite f1 à droite ما كاين حتى شي مشكل هنا غنمشي غنعوضو donc غلا تعطينا la limite f1 غتعطينا هي موان 1 ولا ليميت في الزيرو غتعطينا هي 1 دونك ليماج تاع جي هي لانترفال اوفير موان 1 ندوزو للكا كتلاحظوا هنايا بان بوغ توت اكس ابارتي لهذا الشيء عندنا اف بريم في موان زا كتانولا وفي داك الشيء الاخر في لانترفال اوفير عندنا ستريكتوم بوزيتيف ولكن ما ننساوش راه كتانولا قلنا شنو قلنا بوغ توت اكس ابارتي لانترفال ك قلنا اف بريم دو اكس مالها بوزيتيف لا فونكسيون اي بوزيتيف مزيان واش عندي الحق نقول ستريكتومون اش غنقول هنا غنقول بانها كرواسونت لا كيسيون هي واش عندي الحق نقول ستريكتومون كرواسونت شنو خصني نفيريفي بان ديك لا فونكسيون ديري اف بريم كتانولا في واحد النومبر فيني قلنا شنو بوغ توت اكس ابارتيان ا ك عندنا اف بريم دو اكس ايكال 0 سي سولمون سي في هاد الانترفال هذا من موان لانفيني لموان 1 فين اف بريم ايكال 0 غير في موان 1 دونك سي سولمون سي اكس ايكال موان 1 دونك الا لاحظتو اف بريم راه كتانولا غير في موان 1 نومبر فيني دونك عندي الحق ندوز لستريكتومون الور اف مالها بوزيتيف دونك غنقول ستريكتومون كرواسونت سور كا الور دابا غندوز ليماج تاع كا لا كونتينيتي راه ديجا مفيريفيا strictement croissant donc غندير لا ليميت في موان لانفيني تاع اف دو اكس وانا غندير ليماج تاع موان 1 لا ليميت في موان لانفيني هي موان لانفيني و ليماج تاع موان 1 هي 3 دونك هذه هي ليماج تاعك ندوزو لا troisième question
Troisième, montrons que l'équation admet une solution unique alpha dans l'intervalle. Donc montrons que l'équation f du x égale à 0 مالها راه admet une solution ردوا البال تما unique alpha dans l'intervalle moins 1 1. Donc on va utiliser le théorème des valeurs intermédiaires TVI. Donc la première condition, les conditions de la théorème, il y a la continuité. Donc on a f est continu à l'aide de l'intervalle. علاش كأنها فونكسيون بولينوميال. إذن هنا عطاونا هنا زيرو، عندنا لامدا هي زيرو إلا عقلتو على تيوريم. دونك خصنا نفيريفيو بأن لامدا راه كومبري اونتر اف تاع موان زان و اف دو ان. قلنا اف تاع موان زان إيكالا 3 et f de 1 égale moins 1. Donc, اش كنروماركيو بان 0 راه ابارتي لانترفال moins 1 3 et on a 0 appartient بن اخر compris entre moins 1 et 3. ها شنو هو هذا؟ هو لانترفال اوفير. شنو هي moins 1؟ هي ليماج تاع 1 وشنو هي 3 هي ليماج تاع moins 1. دونك عندنا 0 راه compris entre. بطريقه اخرى يقدر تمونطريو بان البرودوي غيكون نيجاتيف الا كان البرودوي تاع هادو تاع هاد لي زيماج الا كان البرودوي نيجاتيف دونك زيرو راه كومبري اونتر لي زيماج. وما تنساوش هنا بان راه عطاونا اونيك. دونك اول حاجه نمشي نمونطري بان لا فونكسيون راه ستريكتومون مونوتون على هاد لانترفال. On a pour tout x à partir de l'intervalle moins 1, 1, ouvert, qui dirait f' sera strictement négatif. Donc, donc f est strictement décroissante sur l'intervalle ouvert moins 1, 1. مزيان. هادشي كامل donc la parce d'où d'après théorème des valeurs intermédiaires l'équation f du x égale à 0 مالها admet une solution unique ماشي او موان اونيك. علاش؟ لان زدنا ستريكتومون مونوتون. ستريكتومون في هذه الحاله ديكرواسيون دونك شنو نسميه الفا تيل كو هذاك الالفا ابارتي لانترفال موان 1. دونك هذا الالفا هذا راه كاين هانا. ردوا معايا اف دو اكس حاولوا تفهموا معايا فيكم هنا هانا اف دو اكس نزلات من 3 لموان 1 دونك واحد الوقيته راه دازت على الزيرو. فاش من اكس هو الفا هنا اف دو اكس في هاد لانترفال موان 1 دازت من 3 كانت في 3 وهي هبطت لموان 1 دونك واحد الوقيته راه دازت على الزيرو. فين فوقاش غتكون زيرو هنا؟ معنى اخر اشنو هو الاكس اللي ليماج تاعو ايكال زيرو هي الفا. هذا الالفا هذا اكزيست ولكن لا فالور اكزاكت تاعو ما عرفناهاش. المهم اللي كنعرفوا عليه راه كومبري اونتر موان 1 هي 1. مزيان. هاد لا فالور غادي ما غاديش نلقاو لا فالور اكزاكت ما غاديش نلقاوها. هذه هي الاهميه تاع التي في اي. كتقول لك بان داك الراسين ولا داك لا سوليسيون راه اكزيست ولكن لا فالور اكزاكت تاعو ما كنلقاوهاش. المهم داك الالفا راه اكزيست. هذاك الالفا راه كومبري اونتر موان 1 هي 1 وليماج تاعو هي زيرو. مزيان. ندوزو ل 4e question.
Quatrième question, en utilisant la méthode de dichotomie, déterminer un encadrement de alpha d'amplitude 0,25. Donc, شنو عندنا دابا؟ قلنا شنو؟ قلنا الفا راه كومبري اونتر موان 1 اي 1. شنو هو لومبليتود في هذه الحاله؟ دونك هذا راه اونكادرومون تاع الفا. هذا لونكادرومون هذا شنو هو لومبليتود تاعو؟ دونك دومبليتود شنو هو لومبليتود تاع هاد الانترفال الاولى تاع لونكادرومون؟ هو هذا موان هذا اللي هي 1 موان 1 اللي هي 2. دوك هاد الميثود اش غنديرو؟ غنحاولوا داك لومبليتود نبداو نصغروه حتى نوصلوا ل 0.25. دوك اشنو غنديرو؟ غادي نمشيو لهاد الانترفال هذا غناخدو موان 1 هنا و هنا. ليماج تاع موان 1 هي 3 بناخذها بوزيتيف، و ليماج تاع 1 هي موان 1. مزيان. دونك لا سي دو اف واحد الوقيته قطع لاكس تاع دي زابسيس في الفا. لابسيس تاع ديك البوان تاع الانترسيكسيون هي الفا. شنو هو السونتر تاع الانترفال هذا؟ هو الزيرو. دونك قلنا غنمشيو لهاد الانترفال هذا وغادي نحددو السونتر تاعو. السونتر هو هذا، هو لا سوم تاع لي بورن سور 2. دونك هي 1 سور 2 عطينا هي 0 سور 2 اللي هي 0. غادي نمشيو نكالكوليو ليماج تاع 0. ليماج تاع 0 هي 1. دونك في ليماج تاع 0 السي دو اف راه باقي الفوق هنا. دونك فين كاينه الفا؟ كاينه من بعد الزيرو. دونك الالفا كاينه من بعد الزيرو، كاينه في شي بلاصه هنا. شنو هي ليماج تاع 1؟ عندنا ليماج تاع 1 هي شحال؟ هي موان 1. نعاود كالكولين ليماج تاع موان 1 لقيناها هي 3. كان هنا في 3. و ليماج تاع 1 هي موان 1. دونك سي دو اف هذا شنو هو اللاكس هذا؟ هذا هو لاكس تاع لي زابسيس. سي دو اف هذاك البوان تاع الانترسيكسيون تاع سي دو اف. دونك سي دو اف راه كان هنا وغيوصل لهنا. دونك راه واحد الوقيته قطع، راه كوبا هنا كوب. السي دي اف غيكون كوب لاكس تاع لي زابسيس في واحد البوان. هذيك البوان لابسيس تاعها غيكون هو داك الالفا اللي مونطرينا. دابا لا كيسيون هي واش الفا ابري زيرو ولا افون زيرو. مشينا كالكولينا ليماج تاع السونتر لقينا راها بوزيتيف، ستريكتومون بوزيتيف. دونك سي دو اف راه باقي الفوق. بان اخر ما غيقطع سي دو اف ما غيقطع تيفوت ليكس تيفوت الزيرو. دونك الالفا راه كاين بين الزيرو والان. دونك غنكتب هنا الور دابري تيوريم دي فالور انترميديير الفا راه كومبري شنو اونتر 0 اي 1. اشنو هو لومبليتود تاع الانترفال؟ لومبليتود تاعو هو 1 موان 0 اللي هي 1. باقي ما وصلناش لديك 0.25. اشنو غنديرو عاوتاني؟ غنمشيو عاوتاني لهاد الانترفال هذا نحاولو نديتيرمينو السونتر. قلنا 1 بلس 0 سور 2 هي 1 سور 2. مزيان. غادي نمشيو نشوفو اشنا هي ليماج تاع 1 سور 2. غادي نكالكوليوها. حاولوا تتبعوا معايا فيكم بالزربه. هي 1 سور 2 على بيسونس 3.
moins 3 sur 2. Moins 3 sur 2. Plus 1. هي moins 3 sur 8. نعاود عاوتاني شنو درنا. مشينا هاد لانترفال هذا 0 1. ليماج تاع 0 راه هي 1 كالفوق بوزيتيف، وليماج تاع 1 هي موان 1. هذه هي 1 سور 2. ها هي. دابا السؤال فاش كالكولينا لقيناها نيجاتيف، لقيناها لتحت. اش كيعني هادشي؟ كيعني بان الفا راه كاينه قبل من 1 سور 2. يقولنا ليماج تاع 0. شنو هي ليماج تاع 0؟ ليماج تاع 0 هي 1. دوك اش كيعني هادشي؟ Alors, d'après théorème des valeurs intermédiaires, هذاك الألفا راه كومبري اونتر شنو؟ كومبري اونتر 0 et 1 demi. اشنا دابا هذا اونكادرومون شنو هو لومبليتود تاعو؟ هي 1 demi موان 0 اللي هي 0,5. باقي ما وصلناش لديك، باقي ما لقيناش لونكادرومون اللي لومبليتود تاعو في لا كيسيون عطاوها لنا. هي شوفوا في لا كيسيون هي 0,25. ها 0 ها 1 دومي. نعاود كي دايره ليماج تاع 0 هي 1 دونك راه بوزيتيف، وليماج تاع 1 دومي راه نيجاتيف. صافي غنمشيو عاوتاني نديتيرمينو السونتر تاع هاد لانترفال. دونك واحد الوقيته راه السيدو اف قطع، واش قطع من هنا وداز من هنا ولا داز من هنا. اش غنديرو؟ غنمشيو نكالكولي ليماج تاع السونتر. الا كانت بوزيتيف راه الفا كاين هنا، واذا كانت نيجاتيف راه كاين الفا هنا. من اخر الا كانت نيجاتيف من اخر راه وصل لنا، من اخر راه غيدوز قبل. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي. قلنا شنو؟ غنمشيو لهاد لانترفال وغنحددو السونتر تاعو. السونتر تاعو هي 1 بلس هي 1 سور 2 بلس 0 سور 2 هي 1 سور 4. صافي مزيان. غنمشيو نكالكوليو ليماج تاع السونتر اللي هو هذا. في هاد الحاله كاينه هاد السونتر هذا هي 1 سور 4. دوكا نرجع لهاد الشيء وفيما لقيتو غادي نعوضها بكات. اش كتلاحظوا هاد الشيء بانه راه بوزيتيف ستريكتومون بوزيتيف. دونك السي دو اف راه باقي الفوق، دونك ما كايناش هاد الحاله هادي. دونك هي هادي. دونك الفا كي دايره ليماج تاع 1 دومي نيجاتيف شحال كتساوي؟ هي موان 3 سور 8. الور d'après théorème des valeurs intermédiaires الفا راه كومبري اونتر شنو؟ لقيناها بان بوزيتيف، لقيناها بان بوزيتيف. من اخر راه دازتها من بعد. من اخر الفا راه كومبري اونتر 1 سور 4 et 1 سور 2. وشنو هو لومبليتود تاع هادشي تاع هاد لونكادروم هذا؟ دومبليتود هي 1 سور 2 موان 1 سور 4. غادي نحاولوا نرجعوا لي دينوميناتور كومان اللي هي 2 سور 4 موان 1 سور 4 اللي هي 1 سور 4 اللي هي بالضبط 0,25. دوكا شنو هو لونكادرومون؟ الور ولا دونك
l'encadrement de alpha d'amplitude 0,25 et شنو هو هذا La question 5. La question 5, قال لك résoudre dans R une équation résolvant dans R, شنو هي l'équation ou l'équation aussi f du x strictement positif. إذا حاولوا تتبعوا معايا فيكم مزيان. حاولوا تتبعوا معايا في الطابلو باش تفهموا الطابلو هذا مزيان. هان if du x بين موان زان و ان ملي اكس معنى اخر if du x في هذا الانترفال هذا داز من 3 لي زيماج اكس دازو من 3 لموان زان. دونك راه هنا كاينه شي زيرو كاينه الزيرو معنى اخر راه كاين واحد الاكس هنايا اللي ماشاعو يقال زيرو سمينا الفا. مزيان تبعوا معايا عاوتاني هنا if دو اكس دازو من موان زان بلوس لانفيني معنى اخر من نيجاتيف من ستريكتومون نيجاتيف لستريكتومون بوزيتيف. دونك راه كاين واحد الزيرو هنايا بمعنى اخر راه كاين واحد لي ليمون هنا غادي نسميه بيتا اللي ليماج تاعو هي زيرو. عاوتاني هنا if دو اكس دازو من موال لانفيني لبلوس لانفيني للطروا معنى اخر راه كاين واحد الزيرو هنايا. معنى اخر if دو اكس علاش قلت الزيرو لانها كونتينيو ما تنساوش راه لا فونكسيون كونتينيو. دونك بويسكو داز من موال لانفيني ل 3 دونك راه دازو على الصفر. دونك اف دو اكس راه كاين واحد ليليمون هنا غنسميه غاما اللي ليماج تاعو هي زيرو. مزيان يلا تبعوا معايا شوفوا شنو غنكتب. يلا تبعوا معايا. قلنا شنو؟ قلنا اف اي كونتينيو sur l'intervalle موال لانفيني كندير هذا الانترفال موان زان. مزيان اف كونتينيو واش نخر و اف اي ستريكتومون بوزيتيف ستريكتومون كرواسونت sur moins 1 moins l'infini moins 1 et on a شنو 0 appartient لموان l'infini 3. هاد موان l'infini 3 غيكون هو ليماج تاع موان l'infini moins 1. دونك هادشي كامل دابري تيوريم دي فالور انترميديير غادي نلقاو بانه il existe un seul gamma à partir de l'intervalle moins l'infini moins 1 tel que if تاع gamma غتكون هي زيرو.
بلا ميم ميثود. غادي دابا الفا راه كاين، دابا غنمشيو للبيتا. هنا عندنا اف قلنا اف مالها il continue sur l'intervalle 1 plus l'infini. ياك و اف كي داير على داك الانترفال 1 بلس انفيني اف بريم ستريكتوم بوزيتيف، دونك راه ستريكتومون كرواسونت. اف اي ستريكتومون كرواسونت على داك الانترفال 1 بلس انفيني و زيرو. زيرو راه كاين هنا موان 1 بلس لانفيني. اللي هو غيكون هو ليماج تاع هذا. شوف ليماج تاع 1 بلس لانفيني، ليماج تاع 1 بلس لانفيني راه هي موان 1 بلس لانفيني. ليماج تاع موان 1 هي 3 موان 1 و ليماج تاع موان لانفيني موان 1 هي موان لانفيني 3. هنا ليماج تاع موان 1 غتكون شنو؟ غتكون هي موان 3 ديما من الصغير للكبير. ليماج تاع موان 1 بلس لانفيني هي موان 3. دابا ليماج تاع 1 بلس لانفيني غتكون هي هذا. Donc, d'après théorème des valeurs intermédiaires, غادي نلقاو بأنه il existe un seul élément هنا compris strictement entre 1 plus l'infini سميتو بيتا à partir de l'intervalle 1 plus l'infini تلكو شنو؟ تلكو ليماج تاع بيتا غتكون هي زيرو. هادشي كامل غير مونطريت لكم علاش غادي يكون داك الفا وبيتا اكزيست دابري تيوريم دي تي في اي. وهادشي اللي درت هنا. مزيان. دابا شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا ريزودغ هاد، ما تنساوش راه لا كيسيون هي ريزودغ اف دو اكس فوقاش غتكون بوزيتيف. ها انا اف دو اكس، تبعوا معايا انا. اشنو درت هنا بعد؟ اشنو درت؟ غير مونطريت بان ديك الفا وبيتا راه لي اكزيست، استعملت فيها تي في اي. مزيان. دابا هي الفا، ها هي الفا غاما ها بيتا. اش قالوا لنا في لا كيسيون؟ résoudre dans R l'équation. هنا قلنا فوقاش اف دو اكس كتكون بوزيتيف. هنا فوقاش اف دو اكس كتكون بوزيتيف من هنا لهنا، من 0 ل 3، من 3 ل 0، ومن 0 لبلوس انفيني. هنا راها نيجاتيف علاش؟ لان نزلت فات 0. هنا عاوتاني راه باقي ما وصلتش للزيرو. هنايا من المول لانفيني لزيرو راها نيجاتيف، من 0 ل 3 راه بوزيتيف. معنى اخر هنايا كنقلبوا ريزودغ ليكواسيون، كنقلبوا على فوقاش اف دو اكس كبر من 0. فين كبر من 0؟ من هنا ل 3، من 3 لهنا، ومن هنا ل 3. هنا ريزودغ هاد ليكواسيون، هاد لينيكواسيون هادي هي لقى لي زيكس اللي كيفيريفيو هادي. معنى اخر غنمشيو لهنا لي سوليسيون ماشي هي 0 3 3 0 0، لا، كنقلبوا على ريزودغ هاد لينيكواسيون. بمعنى اخر قلب على لي زيكس اللي كيحقوا هادي. فين هما لي زيكس؟ اذا هي من هنا لهنا. هنا فين كتكون بوزيتيف؟ من هنا لهنا. بمعنى اخر من غاما لالفا هنا فين بوزيتيف، وعاوتاني من بيتا بلس انفيني. دونك غندير d'après tableau de variation de f. On a f de x strictement positif
سي سولمون سي اكس ابارتي على شنو؟ فين بوزيتيف، فين كبر من صفر. هنا في هاد الانترفال من هنا حتى لهنا معنى اخر من الفا، حيت كنقلبوا على اكس. فين اكس؟ معنى اخر من الفا لبيتا، من او دي من غاما لالفا. ولكن هاد الغاما والفا داخلين ولا خارجين؟ شنو درت هنا؟ ما درتش او ايكال. كون درت او ايكال غيكون فيرمي. دابا درت ستريكتومون، دوك غيكون هذا اوفير. انيون اشنو اخر عاوتاني من بيتا بلس انفيني، من اخر من هنا الفوق. هنا فين بوزيتيف اف دو اكس من 0 بلس انفيني، من 0 بلس من اخر كنقلبوا على اكس من بيتا بلس انفيني انيون. وغنشوف عاوتاني هنا بيتا واش داخله ولا خارجه. قالوا لي ستريكت، دونك بيتا خارجه من بيتا تال بلس لانفيني. غنقول هنا دونك لونسومبل سوليسيون دون ار شنو هي؟ هي من غاما لالفا انيون من بيتا لبلس لانفيني. لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم ليكزيرسيس 5. والله يعاونكم وتهلاو في رياسكم.